Et tout, une femme au foyer. وانت كي تزوجي تخدمي ولا تقعدي في الدار؟ Je travaille, oui. وعلاش؟ Parce que ça fait شحال وانا نقرا et puis mon rêve نولي نخدم, j'aurai un poste et tout. Alors je préfère travailler mieux que rester à la maison. اختي، واش رايك، المراة كي تتزوج تقعد في الدار خير ولا تخدم في؟ اختي، انا à mon avis المراة لازم تخدم، parce que surtout هي لا قرات وتعبت في قرايتها وقاعدتك، لازم كي تتزوج تخدم. ولا تاني كاينه تاني تقدر تاني ما تخدمش، هذه على العفسة متعلقه بالراجل. لا كان الراجل ماشي خدام وماشي لاحق، تقدر تاني تخرج تعاونو، هذه ما فيها عيب ما فيها حرام. وتاني تقدر ولا كان راجلها لاحق وقاعدتك، تقعد تلتا بولادها وبراجلها وبولادها، تاني تقريهم وقاعدتك، هذا. واللي par exemple تكون قارية بصح من بعد كي تزوج راجلها يقول لها ما تخدميش، واش رايك؟ إيه، دوك هي واش تحب، دوك نسقسوها. إيه، دوك هاد المراة هي واش تحب، لا خدات راي راجلها، انا je préfère لا كانت قارية وراجلها لاحق، لا قالها تقعدي في الدار، تقعد في الدار. Bon, les premiers temps لازم تقعد في الدار على جال ولادها، تربيه، c'est tout, c'est normal. ومن بعد ça dépend la situation تاع son mari و ça dépend. انت كي تقراي، كي تتزوجي تقعدي في الدار ما تخدميش؟ Je pense pas. قريت كاع ومن بعد ما نخدمش، je pense pas نخدم. يعني تخدمي؟ D'accord. تخدمي؟ Oui، نخدم. ولو كان راجلك يقول لك ما تخدميش؟ Bien sûr ما نخدمش، parce que تاني كلمة الراجل faut pas طيح. Bon, ça dépend la situation تاعها. Donc لا كان راجلها لاباس به et tout، علاه تقعد في الدار، تربي ولادها، تقريهم. الا ما كانش راجل ماشي خدام، معليش تعاونوك، على بالك المعيشة غلات et tout et tout، donc il vaut mieux تخرج تخدم. انا pour moi, je suis pour مالي تخدم. تخدمي؟ Oui. كان راجلك يقول لك ما تخدميش؟ Bon, ça dépend هو كيفاش. راكي قارية normalement؟ Oui. تسمى وحده même تكون قارية، لو كان زعما راجلها يقول لها ما تخدميش ولا ما على باليش، ما تخدمش؟ ايه، normal، تقري ولادها، تصيبها قرايتها. قرايه ماشي باش تخدم، قرايه تقرا روحها. شوفي يعني اختي، ما نخبيش عليك، هي الا كان راجلها كافي ولاحق روحه ويعيشها bien، تقعد في الدار خير باش تربي ولادها، والا كان قيسها قيس حالها، تعاون راجلها خير. انت كي تخدمي؟ انا عماه. واش رايك في وحده تكون قارية وكلش، بصح كي تزوج يقول لها راجلها ما تخدميش؟ يا اختي، الا كانوا متفاهمين هذيك حاجة بيناتهم. Normalement واش قرات واش واست في حياتها ما تضيعوش هكذا. الا كانت مكفيه مع راجلها، je préfère تقعد في دارها خير، تربي ولادها. انا suis pas contre la femme qui travaille ولا اللي قاعدة في الدار، c'est la même chose. انا pour moi وشنو 90% je préfère la femme qui تقعد في الدار خير، الوقت اللي انا فيه باش تعاون ولادها، تربيهم وتقريهم وكامل. و même كي تكون قاريه؟ Même الا كانت قاريه، كاين نساء اللي قاريات و ils ont sacrifié يعني كاع واش قرا باش يقعدوا في الدار، باش يعاونوا، باش يربوا ولادهم. يعني الا كان راجل ماشي كافي، je suis pas contre المراة تانيك اللي تعاون راجلها، l'essentiel يكونوا متفاهمين. مادام، واش رايك، المراة كي تتزوج تقعد في الدار خير ولا تخدم خير؟ انا non, je préfère qu'elle travaille. Surtout وعلاش؟ Bien sûr باش تعاون راجلها، parce que دوك la vie est chère، لازم لها طوموبيل، لازم لها دار، لازم لها دراري يقراو un bon niveau. انا je suis contre la femme qui reste à la maison، هذا ما كان. ولو كان ما تكونش قارية بصح تحب تخدم خدمه؟ كاين broderie، كاين 100 حاجه، كاين تكوين pour elle. ولو كان راجلها يقول لها ما تخدميش؟ لو كان يوفر لها، معليش ما تخدمش، تربي الدراري وكلش. بصح هو دوك مسكين، كي شتي les jeunes تاعنا دركا مساكن ماهمش يخدموا، ما كاش لا خدمة لا ندمه، لازم يعاونها، لازم تعاونوا. في رايك المراة كي تتزوج تخدم خير ولا تقعد في الدار خير؟ انا je pense il faut تخدم وتبني المستقبل تاعها، c'est mieux que تكل على راجلها et tout ça. ولو كان راجلها يقول لها ما تخدميش؟ Divorcer. Ah bon. ولو كان راجلها يكون لاحق، يعني elle aura pas besoin de travail؟ Dans ce cas, معليش تربي sa famille, tout ça تاني c'est important، mais انا pour moi لازم مرا تاني تبني l'avenir تاعها، c'est important. مادام، واش رايك، المراة كي تتزوج تخدم خير ولا تقعد في الدار خير؟ لو عندها مسؤولية وقاريه لازم تخدم. ويتعاونوا. لازم ال couple ما عادش يقدر الراجل يخدم وحده والمراة تقدر تخدم. انا نظن pour le travail، je suis pour le travail pour la femme، le couple travailler tous les deux. لو كان راجلها يقولها ما تخدميش؟ لو هو قادر هو يخدم عليها، تقعد في الدار. مدام، واش رايك؟ المراة كي تتزوج تخدم خير ولا تقعد في الدار خير؟ ça dépend، لازم يكون عندها مدخول محترم كما يقول، تقدر تعيش به à l'aise avec son mari et ses enfants. donc je suis pour la femme qui travaille، انا مع المراة العامله، ولكن اذا كان فيه اولاد وفيه حمل في البيت شوي، انا نقول بلي المراة من المستحسن انها تربي اولادها وبعدين تعاود تولي العمل تاعها، voilà. كان راجلها يقولها ما تخدميش؟ هذيك c'est une autre paire de manches، هذيك قضية واحدة اخرى. الا قالها ما تخدميش وكافيها وهي تقدر تسمح في خدمتها، pourquoi pas. تخدمي ولا ما تخدمي؟ انا نخدم طبعا، بصح باش انا j'ai eu des triplés، ثلاثة توام، يبارك فيك، ما كان من المستحيل اني نخدم ونربي ولادي، ففضلت اني نقعد في البيت مع ولادي ومن بعد j'ai repris mon travail et j'ai ramené une nounou à la maison. Bon، اللي قرات وتعبت، il faut mieux تخدم parce que شغل باش ما تروحش قريتها في باطل. sinon اللي en plus ثاني باش تعاون راجلها، شغل كي يكون خلاصهم les deux شغل يعيشوا une très belle vie quand même. sinon اللي ما قراتش، il faut mieux تقعد في الدار parce que ما تعبت ما والو، donc normal، voilà. Bon، ça dépend، كاين اللي على حساب الرجال، كاين اللي ما يخلوش، كاين اللي ما يخلو، mais انا je préfère وحده كي تقرا تخدم خير parce que genre بقرايتها بدراهمها تقدر دير كلش، ما تسحقش كامل الراجل et tout، suis avec انايا. واللي ما تكونش قاريه؟ ما تكونش قاريه، ما قراتش، لا غالب، c'est bon، تقعد في الدار. مدام، واش رايك؟ المراة كي تتزوج تقعد في الدار خير ولا تخدم خير؟ انا من الاحسن ان تخدم خير. علاش؟ الخدمة بالنسبة للمستقبل تاعها، على بالك، والحياة هذه صعيبة دركا، كي تخدم ممكن تعاون زوجها، الاولاد تاعها، الاخر، في كل حاجات. انا هذا هو الراي تاعي. واللي ما تكونش قاريه؟ اللي ما تكونش قاريه، الله غالب عليها. كاين نساء الظروف تاعهم خلاتهم يخدموا، يديروا ال ménage، يديروا اي حاجة مساكن. اللي راجلها ما يخليهاش تخدم؟ الله غالب، هذاك الله ما يخليهاش تخدم. ممكن يكون كافيها ممكن هذاك هي حياة عقلية ديالو.